تجارب حلوة ومغامرات أحلى من قلب الجزائر. الجوال الآن. C'était la journée بزاف شابه هنا في جيجل من كلش، malgré ما خرجت ال kayak mal de mer يحكمني، بصح حوسنا جيجل، شفنا la côte تاعها. انا الصراحة بعثتو جاب لي l'histoire تاع les grottes، معناتها c'était magnifique. Donc من هذا المنبر نحبوا نشجعوا les jeunes، le jeune algérien باش يخدم بلادو ويخدم le tourisme en Algérie. ونقول لكم جولوا في بلادكم، رايحين تشوفوا الصحراء، البحر، الغابة، رايحين تشوفوا كلش. انا ماذا بيا ثاني نقول les jeunes باش يحوسوا بلادهم، باش يديكوفروا. انا واحد من الناس ما كنتش عارف هذه البلاصة حتى اللي جيتها وما كنتش مديكوفريها، ما على باليش بلي اصلا تاكزيستي، mais كي جيت اني عرفت. نتوما ثاني ماذا بكم زعما كيما نقولوا تزوروا تدوروا وتجولوا les jeunes، العائلات كي يجوا جيجل يجوا لهذه البلاصة بزاف شابه. Alors حتى نتوما ما تنساوش ديروا كيما ندير انا اختي بشيره، ما خلينا حتى بلاصة. بشيره toujours ما كاش في la fin بشيره.